سلطان من اليوم قاعد يسوي الشاي يخليه حار، حلو. عقب 10 دقائق، عقب ما جرب الشاي، قال انا الى الحين انا صايم. وش رايك فيه يا شيخ عوض؟ كم عمره؟ كم عمرك انت؟ 11. 11. لا لا، ما عليه صوم. ليه يا ما عليه. سلطان؟ انا من سلطان يصوم ها بالغلط. خلاص، كمل صومك، كمل صومك. قول. شفت، حتى الشيخ يتكلم، حتى الشيخ. كمل ما صومك. تكلم للحين، قبل شوي يقول ما عليه صيام، ايش فيك؟ الله. لا. شيخ. بيصوم، لا بيصوم بيصوم. عوض. كمل صومك. لا، شفت شفت. زين، ذاك اليوم يوم انك كليت كريم كراميل في الثلاجه. قسم بالله اني واقف. انت دائما بالغرفة، ماكو من الفجر، ولا مرة قمت الصباح. okay، انت ما لك شغل، بس اهم شيء اني اصوم ما ما عليك، ما عليك منه يا سلطان. روح ارفع مخدته، تلقى تحتها بسكيت، تلقى شيء. يدري يجيب يجيب. روح تحت المخدة. اغراض، انا دائما اشوفها الغرفة. لا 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 لا، تشوه سمعتي. دقيقة شيخ عوض، عشان ثلاجتي فيها بسكيت وفيها بباسي وفيها عصاير. إيه. راح يفكر كذا، يبي يقلب العالم علي. ليش؟ عادي، انت افطرت قدام العالم، مو شرط اني انا افطر ترى. انا ما افطرت، انا ما افطرت. خلاص بنمشيها لك. الشيخ عوض، ايش رايك؟ خلاص لا. نمشيها. لا، يصوم يصوم، نعم يمشيها نصوم. شوف، المرة هذه راح نمشيها، حلو. حبك اللي يقول لك.